أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا إذ قالوا يوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض ما شاء الله سبحان الله. وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة كنتم فاعلين. قالوا يا أبانا ما لك لا
ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف. الله ما شاء الله. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابات الجب يلتقطه بعض السيارة. سبحان الله. تكبير. أزمتي قرآن شيخ أحمد صلاح عبد الله ما شاء الله. شيخ كمال السنة إن شاء الله ندعو الله عز وجل أن نجمعنا في الجنة في هذا الأمر إن شاء الله. يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. الله سبحان الله عليك. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف. سبحان الله. الله الله ما شاء الله. نفر الله وجهك. وإنا له لناصحون أرسله معنا غدا. صبر عليه आवाज नहीं आ रही. सुभान अल्लाह ما شاء الله. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له عظمت قرآن، عظمت قرآن.
السادات فنان بالنغم ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله. يا أستاذ أنت جمال القرآن، نورت قلوبنا، ممتاز في العالم يا سيدي، أحسنت وأجملت. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. قال إني ليحزنني أن تذهبوا بي وأخاف أن يأكله الذئب الله جميل جميل. وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون. فلما ذهبوا به وأجمعوا
أحسنت يا سيدي، أحسنت وأجملت. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء